Juz 29, Mbak. Ya, Mbak. Mulai, Mbak. Mulai. Iya. Iya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو هسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيها وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبض ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور. أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور. أفمن يمشي مقبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم. قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين. فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون. قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم. قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم. فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون. إن ربك هو أعلم بما ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. فلا تطع المكذبين ودوا لو تدهن فيدهنون ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين سنسمه على الخرطوم إنا بلوناهم
وبلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون فأصبحت كالصريم فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين وغدوا على حرد قادرين فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون قالوا سبحان ربنا قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم أفنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون أم لكم كتاب فيه تدرسون إن لكم فيه لما تخيرون أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة إن لكم لما تحكمون سلهم أيهم بذلك زعيم أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون خاشعة أبصارهم ترحقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون أم عندهم الغيب فهم يكتبون فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكذوم لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالأراء وهو مذموم فاجتباه ربه فجعله من الصالحين وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة كذبت ثمود وعاد بالقارعة فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام هسوما فترى القوم فيها صرعا كأنهم أعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم من باقية وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية والملك فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وهملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة فيومئذ وقعت الواقعة وانشقت السماء فهي يومئذ واهية والملك على أرجائها ويحمل أرش ربك فوقهم يومئذ 8 يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني ماليه هلك عني سلطانيه
خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة زرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يهض على طعام المسكين فليس له اليوم هاهنا هميم ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون إنه لقول رسول كريم وما هو بقول شاعر قليلا ما تذكرون ولا بقول Ya. كاهن قليلا ما bener ya. Tadi keliru, yuk yang ayat Keliru, yo. 41. Oh, salah, salah. Ulangi. Wama in apa Wa wama ma huwa huwa biqauli biqaul. sya'ir qalilan ma tu'minun Ya. wala biqauli kahin qalilan ma tazakkarun tanzilun min rabbil alamin walau taqawwala alaina ba'dal aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al watin fama minkum min ahadin anhu hajizin wa innahu latazkiratun lil muttaqin وإنا Baik. لنعلم أن منكم مكذبين وإنه لحسرة على الكافرين وإنه لحق اليقين فسبح باسم ربك العظيم بسم الله الرحمن الرحيم سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالإهن ولا يسأل حميم حميما يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه كلا إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون إن عذاب ربهم غير مأمون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم بشهاداتهم قائمون والذين هم على صلاتهم يحافظون أولئك في جنات مكرمون فما للذين كفروا قبلك مهطعين عن اليمين وعن الشمال إذين أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم كلا إنا خلقناهم مما يعلمون فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفدون خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون بسم الله الرحمن الرحيم إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم قال يا قوم إني لكم نذير مبين أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يجدهم دعائي إلا فرارا كلما دعوتهم وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا ثم إني دعوتهم جهارا
ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا ألم تروا كيف خلق الله 7 سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا ومكروا مكرا كبارا وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا بسم الله الرحمن الرحيم قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا وأنا ظننا أن لا تقول الإنس والجن على الله كذبا وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وسهبا وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يزد له شهابا رصدا وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا وأنا منا وأنا Kemudian, منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا وأنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا وأنا لما سمعنا الهدى آمنا به فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون فمن أسلم فأولئك تهروا رشدا وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا قل إنما أدعو benar Mbak قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا إلا بلاغا من الله ورسالاته ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا
إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض ويبتغون من Yang فضل pakai الله. Ulangi. Ulangi Kan, dari Mbak? akharuna. Ulangi. وآخرون Ya, dari alima beribu. alima ang sayakun Iya aja enggak, Mbak. Bang, ya. Ulangi gitu enggak. Alima ang Alima ang alima alima ang sayaku. علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفر الله إن الله غفور رحيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنوا تستكثر ولربك فاصبر فإذا نكر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد كلا إنه كان لآياتنا عنيدا سأرهقه صعودا إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبصر ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلا سحر يؤثر إن هذا إلا قول البشر سأصليه سقر وما أدراك ما سقر لا تبقي ولا تذر لواهة للبشر عليها 19 وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر كلا والقمر والليل إذ أدبر والصبح إذا أسفر إنها لإحدى الكبر نذيرا للبشر لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين ما سلككم في سقر قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين فما تنفعهم شفاعة الشافعين فما لهم عن التذكرة معرضين كأنهم همر مستنفرة فرت من قسورة بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة كلا بل لا يخافون الآخرة كلا إنه تذكرة فمن شاء ذكره وما يذكرون إلا أن يشاء الله
هو أهل التقوى وأهل المغفرة. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة تظن Aduh, أن يفعل ya. بها فاقرة كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق ولتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يكن نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى بسم الله الرحمن الرحيم هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا إنا هديناه Inna, السبيل إما kurang panjang dikit. آه، إنا هدينا Inna hadaina. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا إن الأبرار يشربون من كأس كان مجازها كافورا عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وهريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وهلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما
بسم الله الرحمن الرحيم والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا والناشرات نشرا فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا عذرا أو نذرا إنما توعدون لواقع فإذا النجوم طمست وإذا السماء فرزت وإذا الجبال نسفت وإذا الرسل أقتت لأي يوم أجلت ليوم الفصل وما أدراك ما يوم الفصل ويل يومئذ للمكذبين ألم نهلك الأولين ثم نطبئهم الآخرين كذلك نفعل بالمجرمين ويل يومئذ للمكذبين ألم نخلقكم من ماء مهين فجعلناه في قرار مكين إلى قدر معلوم فقدرنا فنعم القادرون ويل يومئذ للمكذبين ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا ويل يومئذ للمكذبين انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب لا ظليل ولا يغني من اللهب إنها ترمي بشرر كالقصر كأنه جمالة صفر ويل يومئذ للمكذبين هذا يوم لا ينطقون ولا يؤذن لهم فيعتذرون ويل يومئذ للمكذبين هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين فإن كان لكم كيد فكيدون ويل يومئذ للمكذبين إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم به تعملون Nggak usah dikasih bi. Nggak Kuntum usah tak dikasih bihi, nggak ada bihinya. Ulangi ya. lagi. Ya, كلوا 10. واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون Ya. إنا كذلك نجزي المحسنين ويل يومئذ للمكذبين كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون ويل يومئذ للمكذبين وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون ويل يومئذ للمكذبين فبأي حديث بعده يؤمنون صدق الله العظيم. Alhamdulillah lancar. Dan 30 menit, Mas. Ya, Keren. alhamdulillah. Sambung ayat. Ya, Bismillahirrahmanirrahim. Ainak fiha tusamma salsabila. ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا عاليهم Sudah. Oh, udah. Sudah lancar, udah lancar bikin cari pertanyaan sudah banyak yang benar. Bismillahirrahmanirrahim. Innal muttaqina fi zilalin wa uyun. وفواكه مما يشتهون كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون Iya. إن كذلك udah. Inna bacaannya kurang banyak. Ya, Inna kadzalika najzil muhsinin. ya sudah. Inna kada, Mbak. Keren Iya. ya, Mbak? Lah, juz Inna. 29. Juz 29 itu berapa surat? Ada 11, Mbak. Sebutin apa saja itu? Yang pertama itu ada Al-Mulk, itu surat ke-67, kemudian ada Al-Qalam, surat ke-68, kemudian Al-Haqqah, itu 69, kemudian Al-Ma'arij, 70, kemudian Nuh, itu 71, kemudian Al-Jin, 72, kemudian Al-Muzammil, 73, Al-Mudassir, 74, habis Al-Mudassir itu Al-Qiyamah, 75, habis Al-Qiyamah itu Al-Insan, 76, yang ke-78-nya Al-Mursalat. 7. 77. Yes. Dari ke-11 surat itu kan semuanya surat Makiyah, kecuali satu yang Madaniyah. Surat apa itu? Aduh, surat dia, Mbak. Ini yang ini ya, Mbak. Al-Muzammil bukan? Al-Insan. Oh, Alisa ya. Salah aku. Semuanya kan Makiyah kecuali Al-Insan. Al-Insan Madaniyah. Gitu Iya. kan. Oke, dari 11 surat, mana surat yang paling dikuasai dan ingin disampaikan? Apa ya, Mbak? Kalau kuasai sih walau alam. Cuma karena aku tuh butuh effort banget untuk ngapalnya itu surat Al-Jin. Nah, gimana itu Karena surat itu Jin? kayak berulang-ulang gitu dari surat yang lain itu. Hmm. Kalau yang aku baca artinya itu kan surat Al-Jin itu
apa ya, menceritakan tentang bangsa jin ya, Hmm. dimana awal mulanya itu di ayat pertama itu kan asbabun nuzulnya itu eh, jin itu kayak apa ya, mengakui keagungan Al-Quran, keajaiban Al-Quran gitu kan, dimana pada saat itu tuh ada kisah ketika Rasulullah itu kalau nggak salah itu kan lagi perjalanan sama para sahabat ke Tuhamah namanya kalau nggak salah ya, Tuhamah. Nah, kemudian sholat subuh di situ gitu kan. Kemudian ada apa sih, syaitan ini bilang gitu kan ke ininya, ke atasannya gitu, bahwasanya mereka tidak bisa lagi mencuri berita dari langit gitu. Kemudian si rajanya syaitan itu menyuruh mereka menyebar ke segala penjuru hingga sampailah segolongan jin itu di tempat Rasulullah sholat tadi itu. Nah, ternyata pas di situ mereka mendengar bacaan Rasulullah, kemudian mereka mengatakan, oh ini nih ternyata yang membuat kita itu nggak bisa lagi mencuri apa sih, berita dari langit. Akhirnya mereka itu mengakui keajaiban Al-Quran yang sangat menakjubkan dan mereka menjadi beriman gitu. Kemudian di surat Jin ini juga menceritakan bahwasanya bangsa jin itu sama seperti kita manusia gitu. Cuma beda alam aja. Mereka ada yang beriman kepada Allah, kemudian mereka juga ada yang kafir kepada Allah gitu. Kemudian di surat Jin juga itu tuh menceritakan bahwasannya eh, manusia itu udah tahu jin itu adalah makhluk Allah gitu loh, makhluk Allah yang goib gitu. Tapi ada sebagian manusia yang justru meminta pertolongan kepada jin gitu kan. Padahal di ayat ini ya, di surat ini tuh jin itu mengatakan sendiri gitu, kita itu para jin itu nggak punya kekuatan apa-apa gitu loh, padahal gitu kan tidak punya kekuatan apa-apa gitu. Bahkan mereka pun sama seperti kita, ketika mereka kafir, ingkar, ya mereka juga akan disiksa sama seperti manusia gitu. Gitu sih Mbak. Kemudian di ayat berikutnya ya, di lembar itu kan jin itu halaman ke-11 halaman 12 itu menceritakan bahwasanya Rasulullah itu membawa risalah kepada para manusia gitu untuk memperingatkan manusia. Namun ketika memang di situ tuh diceritakan azab bagi orang-orang yang mendustakan Rasul gitu kan. Kemudian di situ juga apa ya, Innal masajida, kemudian larangan untuk bahwasanya masjid itu adalah milik Allah, maka dilarang untuk mempersekutukan Allah di dalamnya gitu, seperti itu. Itu sih Mbak, intinya peringatan kepada kita bahwasanya eh, apa ya, kita itu dilarang untuk meminta pertolongan kepada jin, kemudian eh, apa ya, kita sebagai manusia ini memang perlu apa ya, melanjutkan risalah para rasul tadi ya, tapi tidak ada kewajiban untuk berdakwah kepada jin karena beda alam gitu. Itu sih Mbak. Begitu. Wallahu Berarti kalau manusia dan jin sama, syariatnya itu Al-Quran berlaku juga untuk jin. eh syariatnya. Iya ya, iya ya. Iya ya Hukumnya Mbak. berarti juga berlaku untuk jin. Iya, kalau hukum-hukum di dalamnya ya hukumnya kan karena kalau beribadah kita mendapat pahala, kalau ini kalau kita ingkar ya berdosa gitu. Cuma Ya, risal Pak. apa ya, syari apa Mbak tadi, risalahnya, Syariatnya, syariahnya ya. hukum berarti Ya, sama. syariahnya berlaku untuk jin, namun kita sebagai manusia tidak ada kewajiban untuk berdakwah kepada jin gitu. Oh iya, benar-benar ya. Berarti ya memang ya. Ya, para jin sendiri, jin yang tadi beriman kan separuh beriman, separuh kafir. Berarti jin yang Iya beriman yang benar. berdakwah di antara mereka lah. Iya Kecuali betul. manusia yang udah memiliki kemampuan seperti Rasul yang bisa mengisi webinar di acaranya para jin ya. Oke, bedah tajwid salah satu dipilihin atau pilih sendiri? Pilihin aja Mbak. Pilihin sendiri. Oke, Pilih aja, dipilihin, dipilihin. pilihin surat yang panjang atau pendek? Terserah Mbak Nur. Ini aja Kalau Al-Muzammil aku ayat 18. Al-Muzamil, aku buka ya. Mm. Al-Muzamil. As-sama'u munfatirum bih. Eh, aku ini ininya ya. Ini as-sama ini matobi'i bertemu hamzah Eh, dalam satu kalimat ya. ada Dalam satu as dibedah juga loh. As. as as sama apa ya namanya? Asnya Aduh lupa. asyamsiyah. Oh, asyama itunya. Asyamsiyah ya, alif lam syamsiyah. Kemudian Hmm. mau ini mad wajib muttasil. Nah, Kemudian ini ikhfa hakiki. Fatirum bih ini apa sih, iklab.
Hmm. Ya. Hi-nya diinin juga Intinya apa enggak, kalau Mbak? di wakaf tidak berlaku, tapi kalau Ya. diwasolkan berlaku. Berlaku matobi bukan? Matsilah kosiroh. Lupa, Mbak. Oh iya, doa domir. Masih kosirah. Mm-mm. Terus kana kanya ini matobi'i. Wa'duhu ini sama kayak tadi ya, madsilah kosiroh apa Matsilah tawilah, Mbak? kosiroh. Ada Kosiroh ya. matsilah kosiroh dan tawilah. Apa bilang tawilah itu ketemu hamzah yang panjang tadi. Kayak di surat Al-Fajr itu loh. Ya coba ada Ya. nggak matsilah tawilah di Al-Fajr ayat ke berapa? Apa ya? Lupa aku. Ayat ke 24 atau Al-Fajr 25 itu loh. 24 24 Al-Fajr. waji waji 23 Eh Mbak. bukan, Waji 26, 26. 26. Akhir ayat 26 Al-Fajr. Oh, wasaqahu ahad itu ya, Mbak. Ada bahu ayat akhir 25 juga matsilah tawilah itu. Oh, ya, Akhir ya. ayat Oh, iya. 25 Iya, Al-Fajr. iya. Azabahu ahad. Sama wasa kau ahad. Itu Iya. matsilah tawilah. Nah ini kosiroh. Maf'ula. Maf'ula ininya matobi'i. Lanya kalau diwakafkan itu jadi mad badal bukan mad iwad ya. Mat iwat. Ayo mat Mad badal iwad. lagi ya definisinya. Kalau mat badal gimana? Lupa Mad juga. badal, mad badal itu yang kayak mana ya? Lupa lagi aku. Apabila ada dua hamzah berjejeran, yang satu hidup, yang satu sukun, maka yang sukun dirubah menjadi huruf Panjang. kayak itu nih menjadi Itu nih, oh gitu. Itu ah, nih. gitu ya. Ya, Oke nih Mbak. belajar terus, Mbak Lela, wes lulus kuwi lho, Alhamdulillah. wes lulus alamiah lho kayak gitu. Kayak Iya, Mbak. alhamdulillah. Hah? Masih jilid 6. Iya, oh iya Deng masih jilid 6 Deng. Oke Mbak Anis Iya. karena alhamdulillah